اخوان السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي كتسولني على الكرموس، الكرموس رطبه هي هذه، هي هذه ديال بني احمد، شي حاجة زوينة ورطبه غزاله تبارك الله. غنصردوها لشي ناس في العرايش، نصيفطوا لهم منا. وهذه الغدان، شو الغدان كي دايرة داكشي يا سلام. هذه المعلكه، هذه هي الزوينة حتى هي تبارك الله، حتى هي شي حاجة زوينة. وبالنسبة للناس اللي بغات عاوتاني الشريحة moyen في الثمن، راه هي هذه. المهم هذه كتوصل حتى 70 درهم هي هذه. وبالنسبة للزيت كاين اللي بغى الخضرة كاين الخضرة، اللي بغى الذهبية كاين الذهبية. هذه راه ماشي حمراء، راه غير في التليفون كتبان هكايا وصافي. بالنسبة للناس اللي بغات شي حاجة مرحبا بالجميع، مرحبا. كاينه الثومه البلدية، الثومه البلدية كاينه، اللي حاب الكركاع كاينه الكركاع، العسل الدغمور شي حاجة زوينة، كلشي موجود. بالنسبة للفليو السلمية كاينه السلمية، اللي حاب شي حاجة منها. حتى من العطاني اللي بغى شي حاجة مرحبا بالجميع ان شاء الله. وبالنسبة للزيت راه الثمن ديالو طاح شوية، بالنسبة للزيت راه طاحت شوية. بالنسبة هذه هي راه دابا هي ساويه شحال 6 7 38 درهم، 38 درهم. اللي بغى منا شي حاجة راه مرحبا ان شاء الله، اي حاجة موجودة عند الوزاني مول الزيت الوزانيه، ومرحبا بالجميع.